حلقتنا لنا اليوم تأتيكم من ولاية سيدي بلعباس في الحلوة والمرة. كنت مخططه حياتي كاع واحدة اخرى، لكن لما شفت وليد سبحان الله العظيم يعني قلبي قال لي ان هذا هو الزوج تاعك. انا جايبك تشري لك cadeau شباب. قول والله. والله العظيم ما يغرهاش هذا كيما حنا نقولوا الفاني، ما يغرهاش jamais jamais وما تغيرش. الله يبارك، ولا رومانسية، يجيب الهدايا، يجيب الورد، ما كاش مناسبة يفوتها بلا ورود وبلا، يعني الحمد لله تغير لاجلي لاجلي لاجلي. شكون اللي ياكل بزاف فيكم؟ حلو عينيكم.